مطبخ مريم. يلا 3 2 1. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to Shahid. Happy birthday to you. سنة حلوة يا جميل. منو جميل؟ سنة حلوة يا جميل. سنة حلوة يا شاهد. تقدر تسمعنا؟ حلوة يا جميل. بدر وياك تعال بيدك وياه تعال. يلا بدر. يلا يلا حلا حي ابو البسط عيد ميلاد الليلة الليلة اسعد الاعياد فتح. ساعدني. يلا طقي اكيد غني. طقي. يلا ولا يلا مجموعة غنوا. يعني من هذا اكون بخير صراحة. ولا مهتمة مجموعة حبيت. نبي صحون علشان نبي صحون. يلا نبي ناكل يا جماعة. وين الصحون؟ شنو تاكلون؟ شلون تاكلون؟ طبعا اليوم حلقتنا كانت وايد fun وايد وناسه. شرفنا الفنان حمود ناصر. حبيب انا يشرفني اكون معاكم اليوم. فنان محمود ناصر قاعد يتكلم. سمعوا ايش قاعد يقول. يشرفني اكون معاكم اليوم انا وبدر كرام بعيد ميلاد الشاهد 3 سنين. يعطيكم مليون عافية. وانت ترى تفضلوا. Okay. انت اول فنان كنت معانا هنا بصراحة. انا بصراحة زادنا نور وزادنا تفاؤل. حبيب حبيب. وشرف كبير بصراحة لنا. تفكوني من اتفاقيات انا كل شيء. انا دشيت الاستديو ولازم معانا شريفه العمران. انا طلبت منك اغنية معدتها. لازم تغنيها. يا الله ما راح يخلصون. هذا اليوم الهادي يا عمي هشام. هذا اليوم الهادي اللي احنا فيه، الهدوء اللي احنا فيه. شريفه شريفه شو تقولين اليوم مناسبة؟ قولي قولي. Congratulations for the تفضلي. third year. هذا كل عام وانت بخير. شاهد و thank you for everyone. شريفه. Love you too. يلا bye. ما له داعي انا اليوم اشوف لي. طبعا انتم مثل ما قاعد تشوفون حمود ناصر راح يغني لنا اغنية نختمها ويا حمود ناصر. كلنا معنا. صفق لها شباب، صفقوا لها شباب. نبي اغنية كلنا حافظينها. شنو؟ انت على البال. انت على البال. وانت على البال يا عيوني يا عيوني ليك ما طال شفوني شاهد على البال يا عيوني يا عيوني غيرك ما طال شفوني يا نور عيوني مهما يلوموني حبك غير عيني والله اسمك يا غالي ما غير في بالي مهما يصير حبيبي والله. وانت عالبال يا عيوني يا عيوني غيرك ما طال شفوني. يعطيكم العافية. يلا كملوا شاهد نحن نجرؤ على الكلام. ايوه هلقي هلقي. راح اقص راس. ما يصير انا ما عندكم.